أنا ما قلت لك؟ وأنا كمان هيك رأيي. لك مو أنت مرته القديمة للممثل جان تيكين؟ مبلا مبلا أنت هي. قولي عليكي بهدلتي للزلمة قدام العالم، إيش هالفضيحة؟ شو قلتي؟ عفوا منك، بس أنت منتبهة على حالك شو عم تحكي؟ شو دخلك أنت؟ يلا أنت وياها مو ناقصينكم عند هالمسا، يلا روحوا من هون. لك وقفوا لوين؟ أصلاً من تحت راس اللي مثلكم صرت أقرف الزواج وحياة الله، فهمتي؟ ولسه منقول ليش الرجال ما بدهم يتزوجوا؟ بتعرفوا شو السبب؟ من تحت راس اللي مثلكم واللي راكدين ورا المصاري. أنا ما عاد فيني أتحملك أكثر، تعالي هون. وين أصلاً؟ عليها.